إذا غادي نوري لكم اليوم التقنيه ديال السبوراكين كيفاش كتخدم، لان هي تقنيه خاصه ديال السبوره التفاعليه. كنحتاجوا فيها غير كاميرا ديال الشاط، كاميرا ويب عاديه هذه. وكنحتاجوا فيها القلم اشعه حمراء اللي يمكن لكم تعوضوا بيديكم. عنده الزر عنده هنا، وعنده المصباح ديال الاشعه. وباش نخدموا هاد الكاميرا وبهاد نحاولوا نربطوا بيناتهم كنحتاجوا لواحد البرنامج اللي هو برنامج سبوراكين. دابا راه كاين في النسخه 1.4.6 هي النسخه الاخرى. ومن طبيعه الحال التجهيزات اللي هي كتكون مشتركه بين جميع الانواع ديال السبورات التفاعليه. كاين عندنا الداتا شاب ولا البروجيكتور والحاسوب. هادو بدون هاد الجهازين ما يمكنش لاي نوع من السبورات التفاعليه يخدم. يعني هادو راه خارجين على التقنيه، يعني هادو راه المدارس وسميتو كيوفروهم. اللي تيبقى خاصكم هو كاميرا عاديه والقلم ديال الاشعه والبرنامج. دابا غادي نشوفوا الطريقه ديال التركيب ديال الكاميرا ويب المعدله ديال السبوراكين. اول حاجه كنحطوها حدا البروجيكتور جنابو، ولا تكون بينه وبين الحاسوب، ولا كنحطوها فوق البروجيكتور. المهم نتوما الطريقه اللي شوفوا الطريقه اللي غتناسبكم. يعني المهم تكون الكاميرا تكون موجهه مباشره للمنطقه اللي غادي تكون فيها البروجيكسيون ديال البروجيكتور. غادي نحطها، نحاول نثبتها باش ما تبقاش تتحرك، ونربطها بالحاسوب عن طريق المنفذ يو اس بي. دابا من بعد ما كنوجه الويب كام كنوجهها على كود البلاصه فين غادي نخدموا، المكان المنطقه ديال الداتا شاب الحائط. كنشغل البرنامج ديال سبوراكين فوالا. ومن بعد تيعطيني الا كان الحاسوب محمول راه كتكون الكاميرا ديالو، ومن طبيعه الحال كتكون الكاميرا اللي ركبنا. اذا حنا اللي عندنا بها الغرض هي الكاميرا ديالنا ديال السبوراكين. وكنضغط على الزر اوكي، وكيعطيني النافذه الاساسيه ديال البرنامج. من خلال هذه النافذه هذه كنضغط اوبسيون وكنفتح هذا مونيتور كام، هي الشاشه اللي كتوريني سميتو العرض ديال الكاميرا. ثم مونيتور اي ار هي الشاشه ديال استقبال اشعه الحمراء. ومن بعد كنعاود نرجع ثاني اوبسيون كنفتح بارامتر اللي هي الاعدادات ديال البرنامج ككل. غادي نعاود نفتح الاعدادات ديال الكاميرا بحال هكا، نحاول نرجع الاعدادات الافتراضيه ديالها باغ ديفو، ونقص الاضاءه مزيان من هنا. نحاول نقص الاضاءه مزيان على حساب القاعه عندكم. تقدر تكون القاعه مضويه بزاف، تقدر تكون مظلمه، المهم نتوما كتحكموا فيها. نزيد شويه الكونتراست، ونحاول هنا في الكاما نحاول نرجعها لادنى نسبه كاينه فيها على حساب النوع ديال الكاميرا. بحال هنا ادنى نسبه كاينه ديال 100. وكنمشي للكونترول دو لا كاميرا، كنجي ليكسبوزيسيون اللي هي اهم معيار ولا اهم خاصيه اللي خصها تكون متوفره في الكاميرات اللي كتشغل التقنيه ديال السبوراكين. الا ما كانتش فيها راه خصكم تبدلوا الكاميرا، لان التقنيه كتكون ناقصه في الجوده ديالها. اذا كنحاول نزيد في سميتو حتى تبان لي هنا في الشاشه ديال الكاميرا. كنشوف بان الحائط ولا المنطقه ديال الانتراكتيفيتي بدات كتبان عندي واضحه. وكنحاول الا كان ما موجهاش الكاميرا مزيان كنحاول نوجهها باش تشمل ليا كاع الاكان ديال الحائط. وفي حاله الا ما كانت الصوره مثلا سوداء ولا ما كتبانش بحال هكا، الا كانت بحال هكا ما كتبانش، نمشي انا عن طريق القلم. الا لاحظتوا ان القلم فاش كنضغط على الزر ديالو كتبان واحد الاضاءه. ها هي هذيك الاضاءه غادي نستغلها باش نحدد هذوك لي كوان ولا هذوك الزوايا ولا الاركان ديال المنطقه. غتشوفوا معايا دابا في الحاله اللي ما كانتش كتبان اش غادي ندير. غادي نشوف مثلا هذا الركن واش كيبان ولا ما كيبانش. اذا هذا الركن راه كيبان عندي في البرنامج هنا. نشوف هنا ثانيه هذا الركن ديال الشاشه واش كيبان. اذا كيبان هو راه كتلاحظوا هنا كيبان الضوء. نشوف الركن الاخر حتى هو
واش كيبان ولا ما كيبانش. اذا تيبان الضوء كيشعل ليه. نشوف ثاني هنا، اذا الركن الاعلى حتى هو كيبان. اذا المنطقه والكاميرا راه موجهه بشكل صحيح، اذا شامله ليا جميع الاركان ديال المنطقه اللي غادي نخدم فيها. اذا كنزيد الاكسبوزيسيون الى اعلى قيمه، نحاول حتى تولي عندي الشاشه كلها سوداء، لا ديال الكاميرا ولا ديال الاشعه تحت الحمراء. وكنجرب بالقلم، كنشوف القلم وتنشوف الاضاءات ولا النقاط البيضاء اللي كتبان عندي هنا. اللي مهم عندي هو ان عدد النقاط اللي نحصل عليه خصو يكون واحد. الا كان اكثر من واحد كنحاول نزيد من هذه القيمه هذه، ونحاول نقص من الاضاءه، نبقى نقص من الاضاءه ونتحكم في الكونتراست حتى تولي تبان عندي نقطه واحده. حنا في هذه الحاله هذه راه مزيانه، عندنا نقطه واحده، اذا الاعدادات عندنا راه صحيحه. دابا كنضغط اوكي وندير ابليكي. في الحاله اللي كانت عندي اضاءه خارجيه مثلا شي مصباح شاعل ولا شي باب محلول، راه ممكن نقص هنا من الحساسيه ديال الاشعه تحت الحمراء، ممكن نقص منها ولا نزيد فيها على حسب الظروف ديال الاضاءه اللي عندي. اذا ابليكي وي، ونسدد النوافذ هذو، وكنجي للمرحله ديال الكاليبراج او المرحله ديال المعايره. كنضغط على الزر ديال كاليبري وكننتقل للجدار هنا الحائط وندير المعايره. هذه المرحله هذه هي اللي غادي نحددوا فيها المنطقه اللي غادي يشتغل فيها القلم بشكل مدقق. اذا كنجي في الدائره الحمراء اللي كاينه عندي في الركن الاعلى على اليسار، وكنحط الراس ديال القلم ديال السبوراكين، كنحاول نحطو في المركز ديال الدائره، وكنضغط على الزر ديال التحكم ديالو. كتعمر عندي الدائره باللون الاحمر وكيظهر عندي هذا الرمز ديال التحكيم. كننتقل للدائره الاخرى بنفس الطريقه، كنضغط على الزر الو، كتعمر عندي الدائره باللون الاحمر. نفس الشيء بالنسبه للدائره اللي كاينه في الاسفل. ورجعت لاخر دائره. انا كملت المرحله ديال المعايره. اذا دابا البرنامج راه يقدر يتحكم ليا كاع في هذه المنطقه ديال البروجيكسيون. الان تنتقل للحاسوب. عندي هنا باش نضغط على الزر ديال ديمار. اذا من بعد ما ضغطنا على الزر ديال ديمار في الحاسوب، الان ولا عندنا التحكم بشكل كامل في الحاسوب عن طريق القلم فقط. اذا غادي نشوفوا شي مثال، نضغطوا مثلا على ديماري، نشوفوا برنامج باوربوينت عليه، نفتح عندي فوالا وشي مثال باش نقدروا نتحكموا فيه بشكل كامل ولا لا. نختار شي لون مثلا ازرق، شوفوا نتحكموا فيه ولا ما نقدروش. إذا راه يمكننا حتى من الكتابة إذا عندنا ممكن نخرج من البرنامج، ممكن نسد أي برنامج. تحكم كامل في الحاسوب. كاين عندي بزاف ديال البرامج اللي ممكن نستغلهم. كاين عندي برنامج طاباغوتي، نضرب جوج ديال الازرار ونشوف مثلا هذه اوتوفيكس، حتى هي راه مهمه ديال تشغل ليا هذه الماري. الا كان عندي شي درس ولا بغيت نشوف شي حاجه، ازرار هاد الادوات اللي ممكن نستغلهم في اي تمرين ديالي. وموبيل 15. المهم هاد الادوات هذه كلها راه ممكن تلقاوها في الموقع ديال السبوراكين. للمزيد من المعلومات سيروا الموقع ديال السبوراكين www.saburakin.com.